بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هقترح عليكم منهج دراسي للنقد النصي للعهد الجديد. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي وبالنقد الكتابي وبالنقد النصي، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. في البداية، للي ما يعرفش ايه هو النقد النصي، النقد النصي هو العلم المختص بدراسة مخطوطات أي عمل أدبي ضاع أصله بهدف استعادة النص الأصلي أو أقرب صورة له. فبالتالي احنا عارفين ان الكتاب المقدس متصف ببعض الصفات. هذه الصفات بتجعل على المسيحيين لزاما وحتما عليهم ان هم يطبقوا النقد النصي على الكتاب المقدس. اول شيء هو ان المخطوطات الاصلية او النسخ الاصلية اللي بخط يد الكاتب او بخط من تولى الكتابة عنه، هذه النسخ الاصلية فقدت ولا يعرف احد مصيرها. وبعدين حصل تحريف اثناء عملية نسخ او اثناء انتقال نص الكتاب تاريخيا، سواء تحريف عفوي غير مقصود او تحريفات مقصودة متعمدة. فبالتالي المخطوطات اللي وصلت لينا للكتاب المقدس مليئة بالاختلافات. فبقى على النقاد ان هم يعملوا مقارنة ودراسة لهذه المخطوطات المختلفة علشان يستعيدوا النص الاصلي او اقرب صورة له. علم النقد النصي اكتر الناس اللي اهتمت بيه الاجانب، خصوصا البروتستانت. الاقباط الارثوذكس الى اليوم عندهم نوع من انواع العداوة للعلوم النقدية، وخصوصا اسم النقد الكتابي او النقد النصي. البابا شنودة كان عنده حساسية شديدة جدا جدا تجاه هذا العلم، لان هو بيعتقد ان ده علم بيطعن في الكتاب المقدس او بيبين اخطاء الكتاب المقدس او بيبين عيوب الكتاب المقدس وهكذا. حابب اقول، لو انت حابب تدرس النقد النصي يبقى انت لازم تتعلم اللغة الانجليزية، لان المادة اللي موجودة باللغة العربية قليلة جدا جدا، مش قليلة بالدرجة اللي تخليك مش عارف اي حاجة عن النقد النصي. لكن لو انت عايز تتخصص في المجال لازم تتعلم اللغة الانجليزية. يمكن الكتاب الوحيد باللغة العربية اللي بيتكلم عن النقد النصي بنوع من انواع التخصص هو كتاب الدكتور سامي عامري، استعادة النص الأصلي للإنجيل في ضوء قواعد النقد الأدنى، إشكاليات التاريخ والمنهج. غير هذا الكتاب أنا معرفش أي كتب عربية بتتكلم عن النقد النصي. في كتب عربية كتير بتتكلم عن التحريف وممكن تذكر بعض الاختلافات ما بين المخطوطات، لكنها مش هتعلمك النقد النصي. ايه المقصود بانك تتعلم النقد النصي؟ ان انت تبقى قادر على انك تذاكر الاختلافات الموجودة ما بين المخطوطات وتفهم ازاي النقاد بيختاروا شكل من اشكال النص ويفضلوه على انه هو الشكل الاصلي او هو الشكل الصحيح او هو الشكل الاقرب للاصل. يبقى القضية مش مجرد ان انت تعرف ان الكتاب المقدس اصابه تحريف، او ان انت تبقى عارف ان بعض المخطوطات فيها الشكل الفلاني والمخطوطات التانية فيها الشكل الاخر، لكن انك تكون قادر على انك تفهم النقاد على اي اساس بيختاروا ما بين الاشكال المختلفة للنص اللي موجودة في المخطوطات. اول حاجة عندنا مجموعة محاضرات النقد النصي للعهد الجديد الخاصة بيا، وانا اشرت الى هذه المحاضرات ضمن الفيديو اللي انا رشحت فيه منهج لدراسة مقارنة الاديان، الحوار الاسلامي المسيحي تحديدا. لكن ادي عندك حوالي 4 سلاسل صوتية. طبعا اخر سلسلة اضافية موجودة اصلا بالفيديو، فاحنا هنعتبر ان في 3 سلاسل رئيسية. انا انصح باستماع هذه المحاضرات بهذا الترتيب: النقد النصي للعهد الجديد غرفة محمد رسول الله، بعد كده النقد النصي للعهد الجديد غرفة إظهار الحق، والنقد النصي للعهد الجديد غرفة وسام. ممكن تلاقي ان في بعض المادة مكررة نوعا ما، لكن التكرار قليل جدا جدا والفائدة كبيرة جدا جدا. يبقى أول حاجة عندك المحاضرات الصوتية. ننتقل إلى الفيديوهات.
بالترتيب كده. لو انت ما تعرفش اي حاجة عن الكتاب المقدس يبقى انا انصحك ان انت تبتدي بانك تشوف فيديوهات مدخل الى دراسة الكتاب المقدس. لو عندك المعلومات الكافية عن خلفية عامة عن دراسة الكتاب المقدس بس لسه انت مبتدئ في موضوع التحريف والنقد النصي، عاوز مقدمة قبل ما تدخل في مجال النقد النصي، يبقى انا انصحك بانك تسمع سلسلة فيديوهات تحريف الكتاب المقدس او سلسلة اثبات تحريف الكتاب المقدس. مجموعة كبيرة من الفيديوهات هتفهمك اكتر مشاكل الكتاب المقدس والتحريف اللي حاصل في الكتاب المقدس، وهيكون مقدمة ممتازة جدا قبل ما تدخل في النقد النصي للعهد الجديد. لو انت عاوز تدخل مباشرة في النقد النصي وعندك خلفية جيدة عن تحريف الكتاب المقدس وعن الكتاب المقدس بشكل عام، انصحك انك تسمع دورة النقد الكتابي اللي اتعملت في مركز الذكر الحكيم. ودي مجموعة من الفيديوهات متقسمة قسمين: القسم التعليمي وفي القسم التدريبي. وخلي بالك ان هما الاتنين على بعض حوالي 24 محاضرة، حاجة زي كده. في سلسلة 14 محاضرة وفي سلسلة 11 محاضرة، فهم حوالي 25 محاضرة. الفيديوهات دي متقسمة مادة علمية عن الكتاب المقدس بشكل عام، وبعد كده بندخل في النقد الكتابي، وبعد كده بندخل في النقد النصي وقواعد وقوانين النقد النصي. لكن اللي بيميز هذه السلسلة الجزء التدريبي. ولازم تعرف ان انت لو عاوز تتخصص في النقد النصي للعهد الجديد، مش بس انت محتاج لغة انجليزية، لكن انت محتاج تتعلم ازاي تقرأ اللغة اليونانية القديمة اللي اتكتب بيها العهد الجديد. هتلاقي ان في الفيديوهات التدريبية بتاعت مركز الذكر الحكيم في فيديوهات تعليمية لكيفية قراءة الأبجدية اليونانية القديمة، مفيش أي مشاكل. لكن في سلسلة اسمها تعليم قراءة اليونانية القديمة للعهد الجديد، New Testament Koine Greek. دي عبارة عن 8 فيديوهات بجودة عالية تقدر من خلالها تتعلم ازاي تقرأ اليونانية القديمة. طبعا في ناس كتير بتسأل سؤال: هو كفاية عليا ان انا اعرف اقرأ اليوناني؟ طب هفهم اليوناني ازاي؟ المفروض ان انت بتلجأ لادوات كثيرة جدا جدا تساعدك ازاي تفهم اللغة اليونانية، سواء هترجع لقواميس او هترجع لادوات برامج او ايا كان. لكن اهم خطوة والخطوة الرئيسية الاساسية هي انك تتعلم القراية. بعد ما تتعلم القراية في سلسلة فيديوهات ادوات دراسة المخطوطات اليونانية للعهد الجديد، ودي مجموعة من الفيديوهات بتعلمك ازاي تقدر تستخرج نصوص العهد الجديد من المخطوطات اليونانية. فبالتالي انت عندك القدرة انك تقرأ. بالنسبة لك الحروف اليونانية دي مش هيروغليفي، انت بتعرف تقرأ النص زي ما هو موجود في كتب العهد الجديد المطبوعة، زي ما هو موجود في برامج الكتاب المقدس، زي ما هو موجود في المخطوطات. فبالتالي هذه الفيديوهات بتعلمك منين تجيب صور مخطوطات العهد الجديد اليونانية، وازاي تعلم على النص وتبين التحريف من خلال صور المخطوطات نفسها. طبعا دي مجموعة من الفيديوهات، اولها بشرح لك برنامج الايسورد. وبرنامج الايسورد من اهم الادوات اللي انا بستخدمها على الكمبيوتر في دراسة الكتاب المقدس. وبعدين في عندك المخطوطة السينائية والسكندرية وفاتيكانية وبعض المخطوطات. وعندك فيديو في الاخر في غاية الاهمية: كيف نفهم نصوص العهد الجديد اليوناني. والفيديو الاخير ده بيبين لك بعض الادوات وبعض القواميس وبعض المراجع اللي من خلال معرفتك لقراءة العهد الجديد اليوناني بتقدر تستخدم هذه الادوات علشان تفهم النص اكتر وتنقد النص اكتر. اخر سلسلة عندنا هي دورة النقد النصي واللغة اليونانية، ودي عبارة عن 13 فيديو فيها تعليم للنقد النصي ولقواعد النقد النصي وهكذا، وفيها ايضا تعليم لقواعد قراءة اللغة اليونانية القديمة. يبقى بالتالي احنا عندنا المحاضرات الصوتية 3 سلاسل. لو انت عاوز تدخل في النقد النصي على طول، انصحك ان انت تبدأ بال3 سلاسل الصوتيين، وبعد كده تدخل على السلسلة بتاعت دورة النقد الكتابي الخاصة بمركز الذكر الحكيم التعليمية والتدريبية. وما تنساش تشوف الفيديوهات الخاصة بتعليم قراءة اللغة اليونانية وتعليم كيفية استخراج النصوص من المخطوطات.
في ايضا مادة اخرى باللغة العربية تقدر تطلع عليها عن النقد النصي وابحاث عن النقد النصي. كان في حاجة اسمها الجريدة النقدية تي سي جورنال. الجريدة النقدية الإصدار الأول دراسات نقدية للكتاب المقدس تكستوال كريتيسيزم جورنال بقلم الدكتور حسام أبو البخاري ربنا يفك أسره وأيمن تركي. هتلاقوا مجموعة من المقالات الرائعة جدا جدا في النقد الكتابي بشكل عام والنقد النصي بشكل خاص. الجريدة دي للأسف الشديد ما صدرش عنها غير 3 أعداد، عددين منهم مكتوبين وفي عدد منهم فيديو مترجم اسمه ثورة الكتاب المقدس. هتلاقوه على قناة الدعوة الإسلامية وحط الرابط أسفل الفيديو، والفيديو ممتاز جدا جدا. لكن الأعداد اللي ممكن تقراها في العدد الأول ودي المقالات اللي فيها، وفي كمان العدد الثاني وفيها عدد من المقالات ممتازين جدا جدا. بعد ما تسمع المحاضرات الصوتية على الأقل ممكن تبتدي تقرأ في المجلة النقدية، ولو تقدر تشتري الكتاب بتاع الدكتور سامي عامري وتقراه بعد ما تسمع المحاضرات الصوتية يبقى ممتاز. في أيضا عندك مدونة الجريدة النقدية للأخ أيمن تركي، فيها رابط لإصدارات الجريدة النقدية وفيها مجموعة متميزة جدا جدا من المقالات اللي كتبها الأخ أيمن تركي. أتمنى أن انتوا تتصفحوا المدونة، هتلاقوا فيها أبحاث في غاية الأهمية. بالإضافة إلى المقالات اللي كتبها الأخ أيمن تركي ممكن تلاقي على مدونتي أنا بعض الأبحاث الممتازة، يعني من وجهة نظري طبعا ليا الحق أن أنا أمدح أبحاثي في مجال النقد النصي. هتلاقوا فيه بحث في غاية الأهمية اسمه مشاكل مرقس، ويوحنا 7-8 مشكلة العيد. وبعدين هتلاقوا فيه مجموعة أخرى من الأبحاث ممكن تطلعوا عليها. في بحث عن كولوسي 1:15 بكر كل خليقة، وبحث عن الرؤية 3:14 بداية خليقة الله، وفي عندك بحث من هو هذا النبي ومن أين يخرج، وفي بحث عن مرقس 1:41 مشكلة يسوع الغاضب، وبرضه مشكلة ترجمة يوحنا إله أم الله ونفي أصالة الفاصلة اليوحنوية. وممكن تشوف أيضا يسوع كذاب ويسوع يدعو على تلاميذه. وفي عندك اكتشف التحريف بنفسك وتيموثاوس الأولى 3:16 دراسة تحليلية. وطبعا منساش بحث زانية تتحدى من يثبت أصالتها. هجمع روابط كل هذه الأبحاث وكل شيء أنا أشرت ليه في أسفل الفيديو بإذن الله. ندخل بقى على الجزء اللي ممكن عدد كبير جدا جدا من الناس مستنيينه، الكتب الإنجليزية المتخصصة اللي هتساعدك في إنك تتخصص في دراسة النقد النصي العهد الجديد. ولازم تاخد بالك إن اختياري لهذه الكتابات اختيار حسب تصوري الشخصي إن هو ده الأنفع للناس إن هي تقراه. وأنا أبعدت تماما أو نحيت جانبا كل الكتب القديمة وركزت أكثر على الكتب الحديثة والدراسات الحديثة. يجب الإشارة أيضا إن الدكتور سامي عامري عنده كتاب باللغة الإنجليزية اسمه Hunting for the Word of God. لو تقدر تحصل على الكتاب باللغة الإنجليزية هيكون ممتاز وإضافة ممتازة جدا ليك، لأن في هذا الكتاب الدكتور سامي عامري بيتناول شبه مقارنة ما بين النقد النصي للعهد الجديد وما بين ادعاءات الغرب المتعلقة بالنقد النصي للقرآن الكريم. ناس كتار جدا بيسألوا هل كتاب Hunting for the Word of God هو نفسه كتاب استعارة النص الأصلي للإنجيل؟ وأنا بقول إن الكتابين مختلفين. اقرأ هذا الكتاب باللغة العربية لو تقدر، واقرأ هذا الكتاب باللغة الإنجليزية. هتلاقي إن في بعض المعلومات المشتركة أكيد، لكن الكتابين مش زي بعض. وهتلاقي إن في معلومات كثيرة جدا جدا مفصلة إضافية موجودة هنا مش موجودة في الكتاب العربي. لو حد سألني إيه هو أبسط كتاب ممكن الشخص يقراه عن النقد النصي العهد الجديد باللغة الإنجليزية، هقول كتاب Misquoting Jesus لبارت إيرمان. طبعا أنا ليا سلسلة صوتية شرح كتاب تحريف أقوال يسوع اللي هو Misquoting Jesus The Story Behind Who Changed the Bible and Why. الكتاب ده مش متخصص لكن هو كتاب شعبوي بيوصل لعامة الناس مشكلة تحريف العهد الجديد، وبيضرب الكثير من الأمثلة لنصوص مشهورة في العهد الجديد تم تحريفها. يبقى أنا بكرر إن هذا الكتاب ما يعتبرش كتاب في النقد النصي العهد الجديد، لكن هو بيتكلم عن النقد النصي العهد الجديد بشكل مبسط جدا وسطحي جدا وبسيط جدا بحيث إن عامة الناس تقدر تستوعبه. وكمان في تفاصيل كثيرة جدا جدا أنا بخوض فيها
ضمن الشرح الصوتي لكتاب تحريف أقوال يسوع. في كتابين تانيين في غاية الأهمية باللغة الإنجليزية يعتبروا تكست بوكس في التكستوال كريتيسيزم، يعني كتب دراسية الناس لازم تدرسها لو هتدرس النقد النصي للعهد الجديد. أول كتاب The Text of the New Testament, Its Transmission, Corruption and Restoration، ده الفورث اديشن المشترك فيه بروس ميتزجر مع بارت إيرمان، وبارت إيرمان يعتبر تلميذ بروس ميتزجر، وبروس ميتزجر ده كان بيتقال عنه انه اعلم اهل الارض في مجال النقد النصي ودراسة مخطوطات العهد الجديد. في كتاب اخر بنفس العنوان تقريبا اسمه The Text of the New Testament، لكن له عنوان جانبي اطول شوية، ده الكورت ألاند وباربرا ألاند، والكتاب بتاع كورت ألاند وباربرا ألاند اعقد شوية واصعب شوية واعمق شوية. فبالتالي انا انصح ان انت تقرا The Text of the New Testament بتاع بروس ميتزجر وبارت إيرمان الاول، وفي كتب ابسط من كده كمان ساشير اليهم الان. المجموعة دي من الكتب الاجنبية انا مقسمها قسمين: كتب اساسية لازم تتقري لو عاوز تتخصص في مجال النقد النصي العهد الجديد، وفي كتب اضافية ممكن تكون متخصصة قوي او فيها معلومات كتيرة قوي تكنيكال هتفيدك جدا جدا لو عاوز تتخصص، لكن ممكن ترجع قراءتها لوقت اخر. لو هنبص على الكتب بالترتيب، اول كتاب زي ما قلت Misquoting Jesus The Story Behind Who Changed the Bible and Why بتاع بارت إيرمان، بيتكلم فيها عن بعض المشاكل وبعض التحريف، لكنه مش كتاب متخصص، لكن زي ما قلت فاتح شاي. الكتاب ده بتاع هارولد جرينلي يعتبر كتاب مقدمة كويسة وبسيطة وسهلة، وكتاب صغير اسمه Introduction to New Testament Textual Criticism Revised Edition، ممكن تبدأ بيه بعد Misquoting Jesus. بعد كده ممكن تقرأ كتاب The Text of the New Testament, Its Transmission, Corruption and Restoration لبروس ميتزجر وبارت إيرمان، وده كتاب أكاديمي جدا ومحتاج يتذاكر كويس جدا، ومش معنى ان هو أكاديمي جدا انه صعب جدا، لا، أسلوبه كويس وأسلوبه سهل، لكنه كتاب محتاج يتذاكر كويس. بعد كده كتاب The Text of the New Testament بتاع كورت ألاند وباربرا ألاند، ده كتاب أعمق وكتاب أصعب شوية، لكن أنت من خلال قراءة هذه الكتب Misquoting Jesus و Introduction to the New Testament Textual Criticism و The Text of the New Testament بتاع بروس وبارت وبتاع كورت ألاند وباربرا ألاند، انت كده قطعت شوط ممتاز جدا جدا، وبقى عندك المستوى التمهيدي والمستوى الاول وداخل على المستوى الثاني كشخص متخصص في مجال النقد النصي للعهد الجديد. هفوت بسرعة على الكتب الباقية اللي انا حاططها دي وعلق عليها تعليقات بسيطة علشان تبقى عارف الكتب دي عبارة عن ايه، وهقول لك دي اضافية ولا اساسية ولا قوية بالنسبة لك هتستفيد لما تقراها ولا لا. اول حاجة عندك كتاب جي كي إليوت، وده متخصص كبير جدا جدا في مجال النقد النصي للعهد الجديد ودراسة مخطوطات العهد الجديد. الكتاب ده اسمه A Bibliography of Greek New Testament Manuscripts Second Edition، فبالتالي هذا الكتاب بيحتوي على معلومات كثيرة جدا جدا عن المخطوطات. لما تشوف الفهرس هنا هتلاقي ان هو مقسم لك مصادر نص العهد الجديد، البرديات ومخطوطات الأحرف الكبيرة ومخطوطات الأحرف الصغيرة والليكتشوينريز اللي هي الكتابات الكنسية، والمفروض بقى ان هو مفهرس لك كل هذه المخطوطات وبيدي لك معلومات عنها. في كتاب آخر يعتبر من ضمن الكتب المداخل An Introduction to New Testament Textual Criticism لليون فيجنسي وكريستيان برنارد أمفوكس. الكتاب ده يعتبر بسيط وكويس وفيه معلومات أساسية عن النقد النصي للعهد الجديد، وجي كي إليوت عامل فورورد لهذا الكتاب النسخة الإنجليزية، بيتكلم عن مصادر النقد النصي للعهد الجديد وإزاي بنعمل النقد النصي للعهد الجديد وهكذا، معلومات رئيسية وبعدين نسخ نقدية ومخطوطات وهكذا. فده يعتبر من الكتب الأساسية اللي ممكن تقراها قبل ما تقرا The Text of the New Testament، سواء بتاع بارت إيرمان وبروس ميتزجر أو بتاع كورت ألاند وباربرا ألاند. دي سي باركر من أهم علماء النقد النصي للعهد الجديد، ده كتاب اسمه An Introduction to the New Testament Manuscripts and Their Texts،
فدي سي باركر بيتكلم عن مخطوطات العهد الجديد وأنواع نص العهد الجديد. الكتاب ده يعتبر متخصص شوية وصعب شوية، فهو من الكتب الإضافية لكن من الكتب الهامة جدا. الكتاب ده أنا شخصيا بحبه جدا، لوين كندي، Apologetic Discourse and the Scribal Tradition. يعني بيتكلم عن ازاي ان الحوارات اللي بين المدافعين عن الكتاب المقدس أثرت في التقليد النصي. والعنوان الجانبي Evidence of the Influence of Apologetic Interests on the Text of the Canonical Gospels. وده كتاب رائع جدا جدا، بيبين ازاي الحوارات ما بين المسيحيين وازاي النقاشات العقائدية أثرت على نص الأناجيل القانونية. ده كتاب متخصص شوية، بيناقش مشاكل نصية بعينها وبيناقش تحريفات بعينها وبيدخل بعمق. فأنا بقول ده كتاب أساسي، لكن أجله شوية بعد ما تكون قريت الكتب المتعلقة بالمقدمات والقواعد الأول. ده كتاب إضافي مش عن النقد النصي تحديدا، لكن متعلق بالموضوع بشكل عام، نص الكتاب المقدس وكيف نقل، Christianity and the Transformation of the Book لأنتوني جريفتون وميجان ويليامز، وبيتكلم عن أوريجانوس ويوسابيوس ومكتبة قيصرية. النقطة دي تعتبر إضافية وتخصصية شوية ومتعلقة بكلام عن الآباء، فممكن تأجل قراءة هذا الكتاب في الآخر. الكتاب اللي بعد كده Early Manuscripts and Modern Translations of the New Testament لفيليب كونفورت. وفيليب كونفورت عالم مشهور جدا جدا في مجال النقد النصي ودراسة مخطوطات العهد الجديد، وله كتب كثيرة جدا في هذا الموضوع. ده أول كتاب استعرضنا له، ممكن تلاقوا كتب تانية له هنفوت عليها دلوقتي. وهذا الكتاب بيتكلم عن المخطوطات المبكرة وعلاقتها بالترجمات الحديثة للكتاب المقدس. الكتاب ده مش عن النقد النصي بشكل دقيق وقواعد النقد النصي وهكذا، لكن بيحاول يعلمك العلاقة ما بين النقد النصي ودراسة المخطوطات القديمة بشكل عام وأثر ده في الترجمات الحديثة. الكتاب ده مهم جدا، أشار إليه بارت إيرمان قبل كده، Guardians of Letters لكيم هينس إيدزن. الكتاب ده مش عن النقد النصي بشكل محدد، لكنه بيتناول مواضيع في غاية الأهمية متعلقة بالمخطوطات القديمة وكيفية كتابة المخطوطات القديمة وهكذا. فهو موضوع بشكل عام قريب جدا بفكرة استعارة النص الأصلي وإزاي الناس كانوا بيكتبوا زمان وهكذا. وبعد كده عندك الكتاب الأكاديمي الرائع Manuscripts of the Greek Bible An Introduction to Greek Paleography لبروس ميتزجر. والكتاب ده بيتكلم عن المخطوطات اليونانية وازاي المخطوطات كانت بتتكتب وازاي المخطوطات بيتم تأريخها. والكتاب بيتكلم عن علم الباليوغرافي اللي هو علم دراسة الخطوط، اللي يعتبر من أهم وسائل تحديد زمن كتابة هذه المخطوطات. الكتاب ده ما يعتبرش من الكتب الأساسية اللي لازم تتقري، لكنه كتاب إضافي في غاية الأهمية، وأكيد هترجع له علشان تعرف معلومات عن المخطوطات وإزاي بيقيموا المخطوطات وإزاي بيحددوا زمن كتابة المخطوطة وهكذا. بعد كده عندك كتاب لألدون أب، وألدون أب يعتبر من أهم علماء النقد النصي العهد الجديد. New Testament Textual Criticism Its Significance for Exegesis، يعني أهمية النقد النصي للعهد الجديد فيما يخص مسألة تفسير النص. والكتاب ده قديم شوية ويعتبر متخصص جدا، وبيجيب أمثلة معينة لتحريفات أو لمشاكل في النص بتاع العهد الجديد وإزاي ده بيأثر في التفسير. فممكن ترجع هذا الكتاب فيما بعد. ودي صورة لبروس ميتزجر، هذا الكتاب مكتوب على شرف بروس ميتزجر. يعني كتاب آخر لباربرا ألاند New Testament Textual Criticism Exegesis and Church History A Discussion of Methods. وده يعتبر كتاب صغير بيتكلم عن مواضيع مختلفة ليها علاقة ببعض، اللي هو النقد النصي العهد الجديد والتفسير وتاريخ الكنيسة بشكل عام. والكتاب ده إضافي لكن فيه معلومات كثيرة مهمة. بعد كده كتاب New Testament Tools and Studies، ده كتاب عبارة عن
قايمة بالكتب والدراسات في مواضيع كثيرة جدا مختلفة. يعني لو جيت تشوف الفهرس هتلاقي bibliographical articles on Christ and the Gospels, historical studies of the life of Jesus، وهكذا. الكتاب كله عبارة عن فقط إشارة لمراجع، فالكتاب ده ما بيتقريش. لو انت عاوز تدور على حاجة بتفتح الكتاب ده علشان تشوف ايه الدراسات اللي اتعملت عن هذا الموضوع، لتوماس كراوس وتوبياس نيكولاس. وده كتاب اضافي بيتكلم عن مخطوطات العهد الجديد، والمخطوطات دي اتكتبت فين وظروفها واهميتها وهكذا. كتاب اخر لألدون جي اب، وهو من اكبر علماء النقد النصي ودراسة مخطوطات العهد الجديد، كتاب اسمه Perspectives on New Testament Textual Criticism، مجموعة من المقالات، وهي مقالات متخصصة في غاية الأهمية. لازم تقرأ هذه المقالات، لكن أجلها شوية بعد ما تقرأ الكتب الخاصة بالمقدمات. كتاب إضافي آخر لجيمس رويس، Scribal Habits in Early Greek New Testament Papyri، وده كتاب مش بيتكلم عن النقد النصي بشكل مباشر، لكن المادة أو الموضوع قريب جدا ومتعلق بإزاي النساخ كانوا بيكتبوا، وده بيساعد ان احنا نفهم ازاي كانوا بيغلطوا او ازاي كانوا بيحرفوا وهكذا، وده بيساعد في النقد النصي العهد الجديد. يبقى ده كتاب اضافي. هنا كتاب في غاية الاهمية متخصص جدا لبارت ايرمان اسمه Studies in the Textual Criticism of the New Testament، وده كتاب اساسي لكنه متخصص شوية فأجله في الآخر. بعد كده الكتاب الأكاديمي الهام جدا لبروس ميتزجر، The Early Versions of the New Testament, Their Origin, Transmission and Limitations، وده كتاب بيتكلم عن مصدر من مصادر نص العهد الجديد اللي هي الترجمات القديمة زي الترجمات اللاتيني والسورياني والقبطي وهكذا. فبالتالي لو انت عاوز تعرف معلومات عن هذه المصادر القديمة اللي انت هتقرأ عنها كتير في كتب النقد النصي العهد الجديد، لازم تقرأ هذا الكتاب. فالكتاب ده من الكتب الرئيسية الهامة. The Living Text of the Gospels لدي سي باركر، ده كتاب في غاية الأهمية ويمكن يكون من الكتب الرئيسية اللي انت محتاج تقراها. دي سي باركر من كبار علماء النقد النصي العهد الجديد، وله تصور معين عن كيفية انتقال نص العهد الجديد وهكذا. فالكتاب ده أساسي لكن أجله برضو شوية. الكتاب ده لبروس ميتزجر تكست بوك رائع عن The New Testament بشكل عام. Its Background, Growth and Content, 3rd edition, revised and enlarged. الكتاب ده مش عن النقد النصي أصلا، ده عن العهد الجديد. فبالتالي لو انت عاوز تقرأ كتاب أكاديمي عن العهد الجديد الأول قبل ما تقرأ النقد النصي للعهد الجديد، اقرأ هذا الكتاب The New Testament بتاع بروس ميتزجر. في كتاب تاني بنصح بيه كمقدمة لدراسة العهد الجديد قبل ما تبتدي تدرس النقد النصي للعهد الجديد، كتاب بارت إيرمان The New Testament A Historical Introduction to the Early Christian Writings. ده كتاب ملوش علاقة بالنقد النصي، لكنه كتاب أكاديمي قوي جدا جدا تقراه عن العهد الجديد قبل ما تبتدي تقرأ عن النقد النصي للعهد الجديد. في بقى عندك أسطورة بارت إيرمان، الكتاب الرائع The Orthodox Corruption of Scripture، التحريف الأرثوذكسي للكتب المقدسة. The Effect of Early Christological Controversies on the Text of the New Testament، تأثير الصراعات الخريستولوجية المبكرة على نص العهد الجديد. الكتاب ده يعتبر في صميم النقد النصي، لكنه كتاب عنيف جدا في بيان التحريف اللي حصل، وعميق جدا وبيناقش أمثلة من التحريفات صعبة، فما ينفعش تقراها الأول. الكتاب ده بتاع بارت إيرمان The Orthodox Corruption of Scripture يتقري مع الكتاب Apologetic Discourse and the Scribal Tradition بتاع وين كينيدي. الكتابين دول نفس المجال ونفس الموضوع، لكنهم متخصصين جدا وبيخاطبوا شخص المفروض عارف النقد النصي وعارف قواعد النقد النصي، ودي تطبيقات في غاية الأهمية. الكتابين دول ضروري يتقروا. بعد كده في عندك كتاب مهم جدا لفيليب كونفورت اسمه The Quest for the Original Text of the New Testament، ودي من الكتب الأساسية، وكتاب حجمه صغير
وممكن يتقري في البداية لما تكون عاوز تتعلم مقدمة عن النقد النصي. ده كتاب مهم جدا، متخصص جدا، أساسي، لازم يتقري. Studies and Documents: The Text of the New Testament in Contemporary Research، الاتنين من كبار علماء العهد الجديد، بارت إيرمان ومايكل هولمز. الكتاب بيتكلم عن مواضيع كثيرة جدا جدا أساسية متعلقة بالنقد النصي، وخلي بالك هي عبارة عن مقالات، يعني الكتاب ده تحرير بارت إيرمان ومايكل هولمز، فهم مجمعين أهم المقالات في هذه المواضيع. ففي عندك الشواهد اليونانية للعهد الجديد، وأقدم الترجمات للعهد الجديد، والنصوص الآبائية للعهد الجديد، وبعدين أدوات النقد النصي. الكتاب ده مهم جدا ومتخصص ولازم يتقري. كتاب آخر في غاية الأهمية: Text Critical Studies: The Textual History of the Greek New Testament، edited by كلاوس فاتشتل ومايكل هولمز. الكتاب ده يعتبر من الكتب الأساسية اللي مفروض تتقري، وهو أيضا عبارة عن تجميع لمجموعة من المقالات كتبها أهم علماء النقد النصي العهد الجديد زي دي سي باركر ومايكل هولمز نفسه وألدون جي أب وغيرهم. لكن بما ان الكتاب بيتكلم عن مواضيع كثيرة مختلفة، انا بخليه كتاب رئيسي لازم يتقري، لكن ممكن تأجله في الاخر خالص. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك، مش مشكلة. لو تقدر تدعمني على باتريون جزاكم الله خيرا. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.